بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الخلق وحبيب الحق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذا مقطع صوتي في امتحان دورة المواريث المسمى محمد ابن إدريس الشافعي بإشراف الشيخ الشامي الفرضي أحمد نهار الزامل حفظه الله تعالى ورعاه. وعنوان هذا المقطع: أصحاب حالات المواريث. أصحاب حالات المواريث، والتي قد عددناها 55 حالة، وأبدأها بالرجال وهم 4، وأفردها في مقطع واحد في جلسة واحدة في قراءة واحدة في هذا اليوم العظيم يوم الجمعة. وأبدأ بحالات الأب، فالأب له 3 أحوال. الحالة الأولى: يأخذ السدس فرضا، وذلك عند وجود الفرع الوارث المذكر. والحالة الثانية: يأخذ السدس فرضا زائد التعصيب، وذلك عند وجود الفرع الوارث المؤنث. الحالة الثالثة: يكون عصبة، وذلك عند انعدام الفرع الوارث مطلقا. ننتقل إلى حالات الجد الصحيح، وله 5 أحوال. الحالة الأولى: يأخذ السدس فرضا، وذلك عند وجود الفرع الوارث المذكر. الحالة الثانية: يأخذ السدس زائد التعصيب، وذلك عند وجود الفرع الوارث المؤنث. الحالة الثالثة: يكون عصبة، وذلك عند انعدام الفرع الوارث مطلقا. الحالة الرابعة: الحجب، يحجب الجد الصحيح بالأب. والحالة الخامسة: الجد القريب، يحجب الجد البعيد. ننتقل إلى الحالة الثالثة، ألا وهي حالة الزوج، وله حالتين. الحالة الأولى: يأخذ فيها النصف، وذلك عند انعدام الفرع الوارث مطلقا. الحالة الثانية: يأخذ الربع، وذلك عند وجود الفرع الوارث سواء كان منه أو من غيره. ننتقل إلى حالات ميراث الإخوة لأم، ولهم 6 أحوال. الحالة الأولى: يأخذ السدس فرضا، وذلك عندما يكون واحدا وغير محجوب. الحالة الثانية: يأخذ الثلث فرضا، وذلك عندما يكونون أكثر من 1 وغير محجوبين. الحالة الثالثة: يحجبون بالفرع الوارث المذكر. الحالة الرابعة: يحجبون بالفرع الوارث المؤنث. الحالة الخامسة: يحجبون بوجود الأب. الحالة السادسة: يحجبون بوجود الجد. هذه حالات مواريث الرجال، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الخلق وحبيب الحق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ننتقل إلى حالات أصحاب الفروض في المواريث ومع النساء، وعددهن 8. نبدأ بحالات الأم، ولها 3 أحوال. الحالة الأولى: تأخذ السدس فرضا، وذلك عند وجود ولد أو تعدد الأخوة مطلقا. الحالة الثانية: تأخذ الثلث، وذلك عند انعدام وجود الولد أو تعدد الأخوة مطلقا. الحالة الثالثة: تأخذ الثلث الباقي، وذلك في مسألتين: عند وجود الأب وأحد الزوجين.
ننتقل إلى حالات الجدة الصحيحة ولها 5 أحوال. الحالة الأولى تأخذ السدس فرضا، وهذا السدس يكون للجدة الواحدة ولجميع الجدات إذا وجدنا، ويقتسمونه فيما بينهن بالتساوي، وذلك بشرط عدم الحجب. الحالة الثانية الأم تحجب جميع الجدات. الحالة الثالثة الأب يحجب أمه مهما علت. الحالة الرابعة أبو الأب يحجب أمه مهما علت. الحالة الخامسة الجدة القريبة تحجب الجدة البعيدة. ننتقل إلى حالات ميراث الزوجة ولها حالتين. الحالة الأولى تأخذ الربع، وذلك عند انعدام الفرع الوارث للزوج مطلقة. الحالة الثانية تأخذ الثمن، وذلك عند وجود الفرع الوارث للزوج مطلقا. ننتقل إلى حالات البنت الصلبية ولها 3 أحوال. الحالة الأولى تأخذ النصف فرضا، وذلك عندما تكون واحدة وغير معصبة. الحالة الثانية تأخذ الثلثين عندما يكون أكثر من واحدة وغير معصبات. الحالة الثالثة تكون عصبة بالغير، وذلك مع وجود الابن للذكر مثل حظ الأنثيين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الخلق وعلى حبيب الحق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومع حالات أصحاب الفروض ومع النساء، ونبدأ بحالات ميراث بنت الابن. الحالة الأولى تأخذ النصف فرضا إذا كانت واحدة غير محجوبة وغير معصبة ولا مستحقة لفرض السدس. الحالة الثانية تأخذ الثلثين فرضا إذا كن أكثر من واحدة وغير محجوبات وغير معصبات ولا مستحقات لفرض السدس. الحالة الثالثة تأخذ السدس مع البنت الصلبية المستحقة لفرض النصف، أو مع بنت الابن الأعلى منها درجة المستحقة لفرض السدس. الحالة الرابعة عصبة يعصبها ابن الابن الذي في درجتها، سواء كان أخوها أو ابن عمها، وابن الابن الأنزل منها درجة ما لم تكن صاحبة فرض. الحالة الخامسة الحجب، وتحجب بابن الابن الأعلى درجة منها، وتسقط بنت الابن من الميراث مع بنتي الميت الصلبيتين فأكثر المستحقات لفرض الثلثين ما لم يكن هناك من يعصبها، وتسقط بنت الابن من الميراث مع بنتي الابن الأعلى درجة فأكثر المستحقات لفرض الثلثين ما لم يكن هناك من يعصبها. ننتقل إلى حالات ميراث الأخت الشقيقة ولها 7 أحوال. الحالة الأولى تأخذ النصف فرضا إذا كانت واحدة وغير معصبة وغير محجوبة. الحالة الثانية تأخذ الثلثين فرضا إذا كنا أكثر من واحدة وغير معصبات ولا محجوبات. الحالة الثالثة عصبة بالغير مع الأخ الشقيق للذكر مثل حظ الأنثيين. عصبة مع الغير مع الفرع الوارث المؤنث تأخذ الباقي بعد أصحاب الفروض. الحجب بالفرع الوارث المذكر، وتحجب بالأب اتفاقا، وتحجب بالجد فقط عند السادة الحنفية. ننتقل إلى حالات ميراث الأخت لأب ولها 10 أحوال. الحالة الأولى تأخذ النصف فرضا عندما تكون واحدة وغير محجوبة ولا معصبة ولا مستحقة للسدس. الثلثين فرضا إذا كنا أكثر من واحدة وغير محجوبات ولا معصبات ولا مستحقات للسدس. الحالة الثالثة تأخذ السدس مع الأخت الشقيقة المستحقة لفرض النصف. الحالة الرابعة عصبة بالغير مع الأخ لأب للذكر مثل حظ الأنثيين. عصبة مع الغير وذلك مع الفرع الوارث المؤنث، وتحجب بالفرع الوارث المذكر، وتحجب بالأب والجد عند أبي حنيفة، وتحجب بالأخ الشقيق، وتحجب بالأخت الشقيقة المعصبة مع الغير بالفرع الوارث المؤنث، وتحجب بالأختين فأكثر المستحقات للثلثين ما لم يكن هناك أخ لأب يعصبها. تمت بعون الله تعالى يوم الجمعة 5:10 والحمد لله رب العالمين.